قد ايه صرت اتمنى كلياتهم ينحبسوا لارتاح. رح ينسجنوا. بدي يعترفوا بقى ويحكوا عن كل اللي ساووا فيني، بدي غمض وفتح ولاقي كل شيء انتهى وخلص، تعبت. إن شاء الله يا بنتي، إن شاء الله. بدي اطلع بهالحارة وراسي مرفوع لفوق. ايمتى بقى؟ ما في شيء يخليكي توطي راسك بنتي، ما في داعي تخجلي من حدا، هن رح يخجلوا منك شي يوم بتشوفي. والله تقطع قلبي لو تشوفي شلون ضربها لبنته بسببي، بس لأنها حكت معي معقول وما قدرت اوقف بوشه وقول له شو عم بتساوي. ما طلع بإيدي ساعد البنت وأنا كنت عم اتقطع من جواتي. البنت المسكينة تأذت بسببي. مو بسببك فاطمة، بسبب تفكير هداك الزلمة الجاهل الحقير. لهي الدرجة صعب الواحد يطالب بحقوقه؟ لأنه ما حدا طالب بهالشي قبلك بنتي. حتى مقاومتك هي عم تضايقهم وتزعجهم. الحقد يلي جواتهم مو عليكي، على السواد يلي معبي داخلهم والجهل والقمع. إن شاء الله هداك الزلمة يكون صادق بالشي اللي حكاه للست مريم. إن شاء الله يجي على المحكمة ويحكي عن كل شي سووه ونخلص. اغسلي ايدك منه لرشاد رجدان بنتي، هو ما بيفكر غير بحاله بس، الله أعلم بشو عم يفكر هلأ. معك حق، هو بده يطلع من القصة مشان ما ينحبس ويعيش حياته مثل ما بده. بس عن جد يا جماعة، الله يمهل ولا يهمل. لو تشوفوا للزلمة صاير جلدة وعظمة. قال هلأ ساكنين عند خدامتهم القديمة الست بدرية، مو هي اللي بلغت عنه لرشاد؟ اللي سلمتهم الصور. بعرف استاذ، بعرف. هيك الدنيا ابني، كل واحد بياخد نصيبه. قال طليقته هي اللي عم ترعاه، والله لو أنا ما كنت اطلعت بخلقته أبدا، طلعت عندها وجدان. هدول ما عندهم وجدان، لو كانوا بشر ما كانوا سكتوا عن اللي صار بيوم الحادثة. هلا ما بيهمنا، قربنا ناخد حقنا منه. استنى حياتي، أنا بجيبها، تعال. خليكي، أنا بجيبها. في حدا بده شي تاني من هون؟ خلص بكفي، تعال اقعد. جاي جاي. يسلموا دياتك، الأكل كتير طيب. صح على قلبكن. هلا صارت كلمة يسلموا دياتك بمحلها بعد كل هالمجهود. الله لا يحرمني من هالوقفة إلهي. وانتي الله يخلي لي إياكي. بآخر الأسبوع بدي سافر بموضوع شغل، وعم قلها لفاطمة إنها تجي معي. كتير منيح. إيه والله روحي معه. ما بدي، هي الفترة تركت الشغل كله على كتافك. لا تحكي هيك، أنا بدبر راسي، وإذا ما رحتي رح أزعل منك. بلكي انتو حابين تروحوا لشي مطرح بعده ما فك الجبسين من إيده. أنا ما فيني، عندي شغل بالعطلة. شفتي؟ هي هو قالها. وإذا كتير حبينا منسكر هالبواب ومنروح، شو هالشغلة؟ لهيك لسه ما سددنا فواتيرنا. إذا بنشتغل منيح بالمطعم كلنا هلا، أوه. بتصدقوا أنا كتير بكون مبسوطة، بقصد لما بكون بالمطعم ما عم أحس إني عم أشتغل، لأنه عم أتعرف على ناس جدد كل يوم، وأنا بالمطبخ بأكثر مكان بحبه بالعالم. مو على أساس لما بتكوني جنبي؟ طبعا لما بكون جنبك حياتي. معناتها اتفقنا، رايحين مو؟ خلص لكن أنا اللي رح جهز البرك تبع يوم السبت والأحد وبكمل النواقص. رح يضل بالها مشغول، لازم تساوي كل شيء قبل ما تروح. نحن ما رح نطول هنيك، كل ليلة والمسا بنرجع. اعتبريه شهر عسل، روحي انبسطي. وأنا قلت لها هيك كمان. يلا يا جماعة بنشرب مشان فك الجبسين عن ايده لنزير، وكمان مشان شهادة السواقة اللي رح تاخذها فاطمة. رح تنجحي ما هيك؟ طبعا رح اخذها. عمتي. مراد حبيبي، يا ميت اهلا وسهلا. مراد، كنت مشتاقة لريحتك الحلوة هي. صحة وهنا، صحة وهنا. يا اهلا وسهلا يا عمري. لمعي كيفك؟ اخي منيح اللي اجيتوا. وعدناها للست مريم والله، قلنا بنجي بنقعد وبنشوفكم. اهلا وسهلا فيك لمعي، تفضل عود، فورا رح جيب السمكات. تفضلوا اقعدوا، قومناكم عن اكلكم. ليش لودوس ما هون؟ ليش ما جبتي معك عمتي؟ لودوس عم يحرس البيت. شو اشتقت لعمتك وبس؟ تعال هون، تعال تعال. ما كنا جايين، أمي ما كان بدها. مراد شو هالحكي؟ ليش لحتى ما نجي؟ أمي صارت تعيط، قالت خليهم هن يجوا لعندي. لا حبيبي، فهمت الماما غلط. هيك قالت. لا مراد، هالحكي عيب، ما بيصير. مو بعد ما صرخت وعصبت علي أجينا؟ خلص خلص فهمنا، اسكت يلا. يا بطل، ليك حطيت لك أكبر سمكة. أعطيني إياها. بتخلصها كلها. شوف حبيبي، امتى ما بدك فيك تجي لهون، ماشي؟ لسه ألعابك هون ما لمسناهن، تجي لحتى تقيم الغبرة عنه. قل لي كريم، كيف صار شغلكم؟ فاطمة قالت لي إنه منيح. إيه عم نشتغل على قدنا. هداك اليوم حكينا مع أبوك إنه المطعم عنا، فاطمة اتصلت فيهم. إيه مزبوط قالت لي. صحيح، في ناس جايين يشتروا أرضنا. عمتي؟ نعم يا روحي. صحيح إنك ما بتحبينا؟ وعرفنا قديش الأسعار. ليش بدك تقوليها أمي؟ خليها، ليش مستعجلة؟ حبيبي شو هالحكي؟ لكن ليش انتقلنا من هالبيت؟ مراد، شو في ابني، شو عم تقول؟ اشتقت لهي الجنينة. الجنينة لساتها لكم حبيبي، وإلك لحالك كمان. انت جيب رفقاتك لهون وتعالوا العبوا فيها بكل الصيفية، ماشي؟ وفي حديقة بيتنا كمان، نحكي مع عمك ونستأذنها، وبتضل عنا فترة هنيك. لا أمي مستحيل توافق. كل شي بيصير مع الأيام، استنى شوي حبيبي. عن جد عمتي رح تتصالحي أنتي وأمي؟ والله ما بعرف يا حبيبي، أمك زعلتني كتير، لهيك ما رح أوعدك. بس أنا فيني أوعدك بشي تاني، رح ضل طول عمري واقفة بجنبك، وإمتى ما بدنا فينا نشوف بعضنا. إيه حبيبي، ولو وين ما كنا رح نتقابل دائما، ماشي؟ وأليف كمان. وهي كمان.